السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا شباب، قبل لا نبدي كل شي خلونا زر الجرس واشتركونا بالقناة. طبعا نشر خبر جديد يقول لك متحدث باسم وزارة التربية المواعيد يعني حددت من قبل التقويم التربوي الامتحاني. الوزارة حريصة على إكمال المناهج، إجراء امتحانات على أكمل وجه ممكن، يعني الامتحانات في موعدها ولا يوجد تأجيل لها، يعني ماكو أي تأجيل للامتحانات لحد الآن. وطبعا بخصوص الدخول الشامل، يعني نزلت شرح قبل، قلت لكم ان شاء الله على دور الثاني، يعني انتو اللي ما داخلين وزاري، يعني لا تفقدون الامل وظلوا اقروا وراجعوا، وان شاء الله خير، وانتظروا خبر، ان شاء الله ينزل خبر على الدور الثاني، ان شاء الله يدخلون دخول شامل. فانتو يعني ظلوا اقروا ولا تفقدون الامل، وان شاء الله يصير خير، ومع السلامة.